لحد دلوقتي عدى 10 دقايق من مباراة القمة، ولا صوت يعلو فوق كوباية الشاي، مش فوق لقاء القمة، مفيش الكلام ده. الشناوي رزع رامي ربيعة بنية، يعني انا لو منه احسبها ضربة جزاء. مش عارف انت بتعمل ايه. لا والحمد لله حسام عم جيت شالها من تحت لفوق فطلعت بره، الحمد لله ربنا ستر. خلي بالك يا شناوي، خلي بالك ربنا يسترها معانا ان شاء الله. يا كهربا تسلل ايه يا كهربا. عايزين نعمل مين؟ ما جاتش مين؟ ما جاتش. يا دونج مالك في ايه؟ قنبله. اللهم لك الحمد، اللهم لك. الشناوي شالها، اللهم لك الحمد. امام عاشور حكم الساحه حسب له فاول، راح يتخانق مع حكم الرايه. مش عارف طب انت كنت عايز تعمل ايه؟ طيب كابتن مدحت شلبي له مني كامل الاحترام والتقدير، طلع يقول لك ديانج بيجري بشياكه واناقه، هو بيجري بكرفطه ولا ايه؟ كابتن مدحت شلبي من شويه قال لك على احمد فتحي علي معلول، يعني اتلخبط ما بين الاثنين، وبعدها بشويه راح قايل اصابات نادي الزمالك وراح عدد لعيبه النادي الاهلي المصابين والغايبين عن اللقاء، وبعدها تاني دلوقتي ده بقى اللي مش عارف اعديه، عمرو السيسي بقى عمرو السوليه ازاي؟ الكرة عدت وراحت في العارضة وبره وجات لك، يلا هو في ايه؟ الكرة جت في العارضة يا رب. بص حسين شحات لعبها يا ربي. لخص الشوط الاول من وجهة نظر الكابتن مدحت شلبي ان هو شوط دايت ملوش طعم، حد يزود له سكر طيب، قال وحشه قوي محدش ركز فيها. ملخص بقى الشوط الاول من وجهة نظري، عك وربك يفك وحذر دفاعي من الفرقتين، واللي هتيجي معاه بقى يعني زي ما جت كرة في العارضة من هنا كده صدفة ملهاش اي طعم. يا رب نتفرج على المباراة. احلى حاجة في الماتش ده لغاية دلوقتي كوبايه شيلنا شربتها في الاول. هاني يا ابن اللعيبه، محمد هاني يا ابن اللعيبه، اقسم بالله احسن لاعب في المباراه بالنسبه لي. محمد هاني لغايه دلوقتي احسن لاعب في المباراه. كانت تستاهل جون، والله العظيم كانت تستاهل جون. برافو يا هاني، استمر. تبديله غريبه قوي من فيريرا، شال عمرو السيسي ونزل الزناري. هو كده بيلعب بثلاثه مدافعين، هو كده مش محتاج حاجه من الماتش. طيب انت عايز تتعادل؟ كهربا الجول الاول يا ابن اللعيبه. ني والمباراه هتشتعل اكتر من كده يا كابتن مدحت. يا نهار ابيض يا نهار ابيض. هنشوفها مره ثانيه، ادي التصوير مش مصدق والله. يا ابن اللعيبه يا كهربا، يا لعيب يا حمدي يا فتحي، يا ابن اللعيبه يا حمدي يا فتحي، يا ابن اللعيبه كل حاجه في اي حاجه. يا لهوي اداها له على طبق. والله دموعك دي غاليه، والله العظيم دموعك دي غاليه يا كهربا. المباراه بقت على صفيح ساخن من بعد الجون بتاع النادي الاهلي. في نار بيحصل، في اللعب اتغير، طريقه اللعب كلها اتغيرت والدنيا كلها بقت مفتوحه، ويعني اتوقع ان في اهداف تاني. الهدفين بصناعه حمدي فتحي. حمدي فتحي اللي كان بيلعب واعتقد ان هو ما كانش جاهز للقاء. راجل يا حمدي يا فتحي، والله العظيم راجل واداء رجولي، وهي دي روح الفانيلا الحمراء اللي احنا بنتكلم عنها. يا كابتن مدحت سيب طاهر في حاله، ده لسه راجع من الاصابه. يا كابتن مدحت والنبي لعيبتنا بتتلكك. كابتن مدحت شلبي طلبت معاه حصه نحو بقالها شويه كده، بقالها دقيقتين ثلاثه شغاله معاه، واناشيد وشعر فيها كابتن مدحت. يا نهار ابيض، بيقول لك يا ليلى رد على المستبد. حلوه يا كابتن مدحت. ايه ده؟ انا بس عشان مش قادر اعصابي ما فيش. يا نهار ابيض. ثلاثه بس يا شريف. اسمع كابتن مدحت بيقول ايه؟ شعر. محمد شريف بيرد النهارده على كابتن ايمن الكاشف اما قال لك محمد شريف ما بقاش مخيف، لا رجع مخيف. اعتقد والله اعلم ان ده اخر ماتش لفريرا بعد كل اللي عمله من اخطاء كارثيه في المباراه دي. كل اللي عمله في المباراه دي اخطاء كارثيه، تبديلات في الشوط الثاني اهدت الفوز للنادي الاهلي بارتياحيه. خلصت الحمد لله، خلصت مباراه ولا اروع ولا اجمل من كولر ومن لعيبه النادي الاهلي. فوز مستحق 3-0. اسمع صوت الجمهور وانت تعرف المكسب النهارده مستحق ليه. جمهور النادي الاهلي طول ما هو ورا فرقته لازم النادي الاهلي يكون في حته ثانيه ويبقى بعيد جدا عن اقرب منافسيه. يوسع الفارق النهارده النادي الاهلي عن نادي الزمالك ب8 نقاط. ان شاء الله باذن الله اللي جاي افضل للنادي الاهلي، وباذن الله الدوري النادي الاهلي. انت رايح كاس العالم مرتاح باذن الله، فوز يعطي الثقه ان البطوله دي بتاعت النادي الاهلي.